عموما في السماعة عندنا جزئين، واحد جزء كبير كده وواحد صغير. الجزء الصغير ده بسميه بل، الجهة الصغيرة بسميها بل، الجهة الكبيرة بسميها ديافرام، كبيرة يعني ديافرام. طيب البل أو اللي هي الجهة الصغيرة من هي صغيرة فبتسمع لنا the low pitch sound، بتسمع لنا الصوت الدقيق جدا للهارت. low pitch sound for the heart. What is the low pitch sound for the heart? Is the first heart sound. الفيرست هارت ساوند الصوت بتاعه يعني لو بيتش، فانا عشان كده اول ما اخدت السماعه باخدها باي ذا بيل، باخدها بالبل عشان اسمع فيها الفيرست والسكند برضو الى حد كبير جدا هارت ساوند. تمام. الديافرام بسمع به الهاي بيتش ساوند، بما انه هو كبير، الجهه الكبيره بسمع بها الهاي بيتش ساوند. تمام. فاول حاجه نفس الموضوع، بس بسمع الحتات دي في المناطق بتاعه الفالف، مايترال فالف مثلا. عندها فيها مدارس يعني بتختلف المانوفر، لكن الطريقه الموست اكيوريت انه اول حاجه بشتغل بالبل، باخدها في المايترال فالف، اسمع الفيس والسكند هاوس ساوند، طوالي بقلب للديافرام اسمع الابنورمال ساوند، ممكن اسمع الفيرس والسكند هاوس ساوند ككونفيرميتري، بعدها طوالي بمشي للترايكاسبيد بس الديافرام. بعد خلاص البل انتهت مسؤوليته وسمعت لي الفيرس والسكند هاوس ساوند. بعد ذاك بالديافرام هنا الحتات دي، بعد ذاك هنا في الترايكاسبيد، في البولمونري، وفي اسم شنو، في الاورطه. حتى بيقول لك بتسمع الهارت از يعني زد مقلوبه، كانه حرف زد مقلوب. دي الزد يا جماعه كده، ده الزد عامله كده، ده مش كده. فانا بسمع اول حاجه هنا، تمام، بعد ذاك بسمع هنا، بعد ذاك بسمع هنا، بعد ذاك بسمع هنا، تمام. فدي عشان اعرف انا الفيرست هاوس ساوند والسكند هاوس ساوند. طيب فبالتالي خلاص المانوفر عرفناه. الفيرست هاوس ساوند بالبل، بقلب بعد ذاك ديافرام، فيرست والسكند هاوس ساوند في الترايكاسبيد، فيرست والسكند هاوس ساوند في البولمونري، فيرست اند سكند هاوس ساوند في الاورتيك، فيرست اند سكند هاوس ساوند، تمام. بعدها الفيرست هاوس ساوند اصلا يا جماعه indicating شنو؟ الفيرست هاوس ساوند indicating the closure of semilunar valve، الفالف الصغيرونه اللي هي سيميلونا صغيرونه يعني بسميها كده mitral valve و tricuspid valve، بيسموها atrioventricular valve between the atria and ventricle، indicating اول ما اسمع الفيرست هاوس ساوند indicating the beginning of ventricular systole، يا دوب الدم بدا يتملي في الفنتريكل. السكند هاوس ساوند بيكون في closure of pulmonary and aortic valve indicating the beginning of ventricular diastole، تمام. هناك indicating في الفيرست هارت ساوند indicating the beginning of the ventricular systole، انقباض. هنا ده في السكند هارت ساوند indicating the beginning of ventricular diastole. طبعا الثيرد هارت ساوند والفورث هارت ساوند ديل يعني عفوا ديل هما abnormal sound. الثيرد هارت ساوند هو rapid ventricular filling during diastole، بيسموه الجالوبريزم، زي حذو الحصان، تمام. عموما نحن عندنا الفيرست والسكند هاوس ساوند لبضب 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 لبضب، دي طبيعيه، لبضب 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 لبضب، تمام. دي الحياه الطبيعيه. الثيرد هاوس ساوند حذو الحصان، كانه الحصان جاري، فبسمع شنو؟ لبضب ضبا لبضب دا لبضب دا، بنقول عليه لبضب دا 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 لبضب دا. دي third heart sound indicating الجالوبريزم، دي طوال الثيرد. ويا جماعة أنا إذا سمعت الثيرد heart sound this indicating left ventricular failure unfortunately، فإن شاء الله ما تسمعوها. طيب الفورث هارت ساوند اللي هو بيكون في حالة الاتريال كونتراكشن بصورة قوية against stiff non-compliant hypertrophied ventricle،
تمام. ده الفورث هارش ساوند. stiff atrial contraction against stiff non-compliant hypertrophied ventricle. تمام. فده بسمعها كيف؟ لربضب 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 لربضب، حصل بين لب وضب في حاجة جات في النص، هي اللبضب الطبيعية، لبضب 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 لبضب. في الفورث هارش ساوند بيكون لربضب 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 لربضب. تمام. تمام. ده بالنسبة لي الهارش ساوندز. تمام. ده بالنسبة لي الاوسكالتيشن. تمام. فدي حاجة طبيعية كبيرة جدا. ما بسمع الفيرست هارش ساوند والسكند هارش ساوند والثيرد والفورث بس. الثيرد والفورث طبعا باثولوجي اللي قلنا some of it في البيدياتريك نورمال، لكن بنسمع حاجات تانية. الميرمر. الميرمر ده شنو يا جماعة؟ الميرمر هو عبارة عن abnormal sound. الميرمر هو عبارة عن abnormal sound. تمام. طيب الابنورمال ساوند دي جايانا من شنو؟ الميرمر عموما عندنا سيستوليك ميرمر وعندنا ديستوليك ميرمر. سيستوليك ميرمر ده بيكون في حالة الفنتريكل، يعني while the ventricle is contracting، لما الفنتريكل حاصل فيه contraction ده بسميه systolic murmur. تمام. طيب عشان نحفظ يا جماعة سريع، دائما السيستوليك ميرمر حاجة قوية جدا while the blood is ejected from the ventricle. فدائما السيستوليك ميرمر is radiating، بيحصل له radiation، بيمشي حتات تانية. تمام. عشان كده الميترال فالف لما يكون فيه مثلا يعني ستينوز، مثلا يكون فيه ريجيرجيتيشن عندنا عموما، عشان ما نلخبط يا جماعه في المساله بتاعت الميرمر دي، هنتكلم عنها اكتر بالتفصيل في المساله في المانوفر. لكن انا داير احفظكم حاجه. في مثل بيقول لك يا اخي السيستوليك ميرمر دير صعب المراس. صعب شنو؟ المراس. المراس يعني المراس يعني الارضاء يعني. تمام. صعب المراس. الام والار والاي والاس. الام ار اللي هي indicating mitral regurgitation، والاي اس indicating aortic stenosis. ديل كلهم systolic ميرمر. طيب تاني في تاني في اخو الميترال منو؟ الترايكاسبيد ريجير برضو systolic ميرمر. اخو الاورتيك منو؟ pulmonary stenosis. ديل هم يا جماعة they are the all systolic murmur that you are going to face في حياتك العملية كلها. السيستوليك ميرمر هم صعب المراس، الإرضاء، صعب الإرضاء. تمام. مراس مايترال ريجير. إذا أنا عندي مايترال ريجيرجيتيشن، المايترال فالف حاصل فيه ريجير، هيحصل سيستوليك ميرمر. السيستوليك ميرمر اللي بيحصل لي في المايترال ريجير رادييتنج، ونحن قلنا دائما السيستوليك ميرمر are radiating to the axilla. تمام. طيب aortic stenosis. الاورتيك ستينوز يا جماعة حاصل في الأورتا ستينوز. aortic stenosis is one of the systolic murmur and the systolic murmur are always radiating. عشان كده the systolic murmur of aortic stenosis is radiating to the neck. تمام. تنتقل بتمشي النك. والترايكاسبيد فالف برضو لما يحصل له راديشن ممكن قبيل قلنا بيكون في بلساتايل في الابدومين، عشان كده بنشوف البلس في الابدومين. تمام. ونفس الشيء البولمونري ستينوز. فبالتالي يا جماعه سيستوليك ميرمر صعب المراس، مايترال ريجير، اورتيك ستينوز، ترايكاسبيد ريجير، بولمونري ستينوز. مايترال مراس MRAS مراس. مايترال ريجير اورتيك ستينوز. مايترال اخوته الترايكاسبيد، اورتيك اخوته البولمونري. تمام. دي systolic murmurs. غير كده كلهم حيكونوا diastolic murmur. and the diastolic murmur بما انها هي ضعيفة فبالتالي they tend to be in low pitch، بيكون صعب انه نحن نلقاها. فعشان كده we maneuver it، بنعمل مانوفر عشان نقدر نسمع الدياستوليك ميرمر. ماذا السيستوليك ميرمر؟ حاجة واضحة شديد جدا.
لكن الدايستوليك ميرمر يعني ما واضحة، عشان كده احنا بنعمل منوفر. عشان كده الناس اللي عندهم مايترال ستينوزز اللي هي دايستوليك ميرمر ما تبع المرس، فبالتالي بنقول للعيان يا اخي قبل لي على يسارك، يقبل كده واسمع واخد. تمام. نفس الحاجة في الاورتيك ريجيرجيتيشن. اورتيك ريجيرجيتيشن از دايستوليك ميرمر، بالتالي هو نحن محتاجين منوفر عشان نظهره تو اكسنشويتد. فبقعد العيان وبقول له يا اخي take a deep breath and اكتمه، اخذ نفس عميق واكتمه انا بسمع، فبيكون شويه وضح بصوره افضل يعني. تمام. ف systolic murmurs are radiating, diastolic murmurs are not radiating، وانما هي we need maneuver to elicit it. فبالتالي ده كل ما يتعلق بالكارديوفاسكولار سيستم. examination palpation عندنا inspection. أول حاجة inspection for what? inspection first of all for chest deformity, then scars, then visible pulsation, then dilated vein, then skin discoloration. palpation apex beat for two things اللي هم شنو؟ localization of the apex and the character of the apex. then عندنا left parasternal heave بنعملها. then عندنا thrills. then عندنا palpable second heart sound. تمام. بعد ما خلصنا البالبيشن then auscultation بالسماعة البل بسمع المايترال اشوف الفيرس والسكند هارت ساوند. then بقلب للديافرام بسمع في المايترال tricuspid pulmonary aortic، بسمع للهارت ساوندز وبسمع للادي ساوند. ممكن يكون في مشكلة عادي ميرمر مثلا. تمام. then بعد ذاك انا بقول للاكزامينر يا اخي I want to complete my examination. انا كده did you finish your examination? No. I want to complete my examination by examining what? By examining the abdomen. For what? For hepatomegaly. Tender hepatomegaly may indicate right side heart failure. Tender hepatomegaly and ascites. تاني شنو؟ تاني I would like to examine the spleen. For what? For splenomegaly, which may indicate infective endocarditis. Splenomegaly is one of the central stigmata of infective endocarditis. Then for what? For lower limb edema. If there is lower limb edema, pitting lower limb edema, it may indicate left side, right side heart failure. Then for what? For then back for what? Any sign of heart failure اللي هم including basal lung crepitation or sacral edema. تمام. طيب نحن يا جماعة نعملها بصورة سريعة كده في الشكل بتاع examination يعني. تمام. أول حاجة بتجي نحن دايرينها مثلا عموما بجي السلام عليكم صباح الخير، أنا المثنى مصطفى محمد عبد العال، طالب في كلية الطب المستوى الرابع أو الخامس أو السادس أو دكتور. تمام. إذا عاوز أعمل عليك كشف سريري ممكن تفضل. إذا حسيت بأي ألم أو عدم ارتياح أثناء الكشف وريني. تقول يا أخي I should maintain the patient privacy, ensure for the light. بعمل hand sanitizer, 2 steps back, looking for surrounding the patient. There is no oxygen cylinder, no ECG machine. Surrounding the patient there is no other medical equipment. بعدها بجي من الخطوتين ورا برجع بمشي قدام بقول يا أخي the patient is not connected with IV line اللي هي الكانيولا or oxygen mask. بعد ذاك بقول يا أخي the patient looks well, comfortable, not distressed, with average body build, lying on 45 degree. تمام. بعدها بجي لليدين. في اليدين بشوف أول حاجة there is no finger clapping فوق, there is no splinter hemorrhage, there is no tar nicotine or nicotine stain, there is no koinonia. في البالم بشوف يا أخي طبعا برضو في البريفرال سينوز هي كلها في الدورسم بلقى finger clapping, peripheral سينوز, splinter hemorrhage, nicotine stain وكوينونيكيا. في البالم بشوف الأوزلر نود وبعاين لعين العيان لأنها قلنا painful. تمام. بعاين لعين العيان there is no osler node,
نو جينوي ليجون بمسح كده في البالم، نو جينوي ليجون، نو بالر، نو إريثيما. تمام. بعدها بمشي وين في البلس. pulse rate is around 80 beat per minute مثلا. regular synchronize with average character with average character. تمام. good character and average volume. تاني بجي بقول يا اخي البيريفرال بالسز دورساليس بيديس بوستيرير تيبيال ارتري. يا عم عندك اي الم في كراعك؟ لا بعمل اللور ليم اديمه. تمام. بعد ذاك بجي بقول I would like to examine the radiofemoral delay. بيقول لك examine it or skip it. بعد ذاك بعمل بقول I would like to measure the blood pressure. skip. بعد ذاك بجي هنا في النك بشوف الاسم شنو، جي في بي، هل هو ريز ولا لا. تمام. والجي في بي يا جماعه دي حنعرفها في الدرس بتاع المانوفر. is assessed tendentially، يعني انا ما بعاين للعيان كده قدامه وبقول يا اخي there is no JVB. انا المفروض اكون قاعد بورا هناك وعاين بالجهه دي tendentially بقول عليها. تمام. تمام. فبالتالي there is no raised JVB. بعد ذاك بشوف الفيس قلنا بشوف اذا كان في اي فلش ملل راش مثلا بتاعت الميترال سفينوزس. في الثاني بشوف البالر، بشوف الجوندس، بشوف الزانثيلازما، افتح الخشم، جود اورال هايجين اور نوت، دنتال كيرس، طلع لسانك ارفعه لفوق، نو سنترال سيانوزس. تمام. نو انجولار ستوماتايتس. بعد ذاك بجي يا دوبك يجي ليه الكارديوفاسكولار او البريكورديوم اكزامينيشن. expose the patient for the whole trunk. بعدها inspection for chest deformity, chest contour cave. بعدها scars. بعدها مباشرة any visible pulsation or dilated veins في الchest أو الأبدومين. بعدها palpation. يا عم عندك أي ألم؟ لا أنا ما عندي أي ألم. إذا عندك أي ألم أثناء الكشف وريني. تمام. طيب تبدأ الأبيكس بيت تشوف فيها اللوكاليزيشن الموقع بتاعه وتشوف فيها الكاركتر. then الليفت بارستيرنال هيف تشوفه. تمام. بعدها البالبابل سكند هارت ساوند. بعدها الثريلز. كده انا خلصت من البالبيشن. بعدها الاوسكالتيشن بالبل بسمع الميترال فيرست اند سكند هارت ساوند. بقلب للديافرام بسمع في الميترال، بسمع في ترايكاسبيد، وبسمع في الاورتيك. تمام. بعدها مباشرة I would like to complete my examination بالحياة اللي ذكرناها آنفا. تمام. by what I would like to examine the abdomen for what for tender hepatomegaly and ascites, for right-sided heart failure, splenomegaly for infective endocarditis, lower limb edema for right-sided heart failure, the back for any signs of heart failure اللي هي bibasal crepitation تسمع كده كركبة crepitation and sacral edema. تمام. also في حاجات الناس بيقولوها لكن ما إذا examiner كده صعب وما خايف إنه يوديك في حتات ضيقة ما في داعي تقولها، اللي هي بيقول لك يا أخي I would like to examine the pronator drift. pronator drift دي تقول لي يا أخي شيل الفتحة، عامل يدينك كأنه شيل الفتحة كده. بعد ده غمض عينك. لما يغمض عينه one of his hand will turn to the prone position. عشان كده سميناه pronator drift. دي غالبا إذا زول عنده stroke بسبب الكارديوفاسكولار سيستم بتجيه الحياة دي. مثلا patient عنده mitral stenosis جاهو atrial fibrillation وكده وجاته جلطة، الجلطة بتاعته طلعت من الهارت من الفالف بتاعه ومشت لنا ليه السيستميك سيركوليشن، من السيستميك سيركوليشن مشت للسيريبرال ارتري، من السيريبرال ارتري عملت ستروك. فبالتالي البيشنت ده حيحصل له ستروك، جلطه دماغيه يعني، وحيتشلى. تمام. فبالتالي ما حيقدر يرفع يدينه. تمام. او ممكن في الاكزامينيشن قبيلك بدل ما انت تمسك يدينه في البلس ريت تقول لي يا عم معلش اعمل لي يدينك كده، يعني ترفع يدينه كده هو يرفعه لك. اذا ما قدر يرفع واحده طوالي تفكر في الموضوع ده. هذه ما ادفانس ما محتاجين تعرفوها هسه حاليا في مستواكم، لكن دي حاجات يعني اتمنى انها تكون واضحه في الكارديوفاسكولار سيستم اكزامينيشن. ان شاء الله هنتكلم في فيديو مفصل اخر عن المانوفر بتاعت الموضوع ده. هسه الكلام ده كله ما تكلمنا عن مانوفر، تكلمنا عن بس نوليدج
إن شاء الله هنتكلم عن المانوفر بصورة مفصلة بإذن الله سبحانه وتعالى. أتمنى أنكم تكونوا استفدتوا. هذا وصلى الله وسلم وبارك